سنتكلم في هذا الفيديو عن طريقة توصيل جهاز الإنذار مع المكونات الرئيسية معه كحساسات ولوحات مفاتيح وصافرات إنذار وريموت كنترول مثلا، ليتسنى لنا أخذ فكرة عامة عن ذلك النظام. يتألف جهاز الإنذار من صندوقة خارجية توضع في مكان آمن. توضع في هذه الصندوقة الخارجية يوضع جهاز الإنذار وبطارية 7 أمبير. الهدف من بطارية 7 أمبير كي تزود النظام بالطاقة الكهربائية عند انقطاع التيار الكهربائي. كما نرى يتألف هنا ريموت كنترول، نستخدم ريموت كنترول كي نفك تسليح النظام ونسلحه عن طريق ريموت كنترول. ممكن وضع رسالة صوتية لمدة 20 ثانية داخل الصندوقة. بالتالي يتألف جهاز الإنذار نظام الإنذار يتألف من صندوقة خارجية يوضع به جهاز الإنذار كما نرى بالشكل. هذا كابل حتى يوصل الكيبادة اللصق مع جهاز الإنذار. مثلا سنستخدم اللوحة الرئيسية. هذه اللوحة الرئيسية سنستخدمها. طبعا اللوحة الرئيسية يمكن برمجة النظام من خلالها كوضع أرقام الهواتف التي سيتصل بها النظام والأرقام السرية، زمن دخول زمن خروج لكل منطقة إلى آخره. الآن بشكل سريع طبعا سنضع الرقم السري مربع، الرقم السري 147. نشاهد أن النظام جاهز لأخذ الأوامر. مثلا نسلح النظام. لدي 5 مناطق هنا. نسمع 5 أصوات. هذه تدل على أن النظام الآن في زمن الخروج. زمن الخروج يبرمج ممكن 3 دقائق. عندما تمضي 3 دقائق يصير النظام مسلح. نحن سنطفي جهاز الإنذار، لا نريد الآن أن نسلحه. سأطفيه مثلا بالريموت كنترول. ممكن أطفيه بالريموت كنترول، ممكن أطفيه بلوحة المفاتيح الرئيسية، ممكن أطفيه بلوحة المفاتيح الفرعية. مثلا أرجع أشغله لوحة مفاتيح الفرعية. وممكن أطفيه بالتليفون. ممكن بالتليفون طفيته بالتليفون. طبعا ممكن أشغله بالجوال، أتصل التليفون مع جهاز الإنذار بعدد معين من الرنات، بفتح جهاز الإنذار بيعطيني صوت بيب. ممكن أدخل بعدين رقم سري وأختار الأمر بدي إياه، أطفي أو أشغله أو برمجه كله بالجوال أو بالتليفون أو بلوحة المفاتيح الرئيسية. وممكن فكه تسليحه أو فك تسليحه بلوحة مفاتيح فرعية كهذه لها شاشة LCD أو كهذه بدون شاشة LCD. ممكن ربط أكثر من لوحة فرعية مع الجهاز. الآن سنتكلم بشكل عام عن المكونات الرئيسية لجهاز الإنذار. كما ذكرنا يتألف من لوحة خارجية بمثابة الدماغ توضع في مكان آمن بحيث لا يمكن للسارق أن يصل إليها.
بينما المكونات الرئيسية من الحساسات ولوحات مفاتيح والصافرة الخارجية، هذه لو الحرامي استطاع أن يتلفها أو يكسرها أو كذا، فإن الدماغ أو جهاز الإنذار يقوم بمهمته من كامل درجات الأمان، فيتصل بالهواتف ويشغل صافرة الخارجية أو صافرة داخلية إلى آخره. هذا النظام مثلا، هذا جهاز الإنذار مثلا مؤلف من جيجسيوني، قابل للوصل والفصل. كما نجد الآن كما نجد داخل. طبعا الزر هون الليد يشعل ضوء عندما يكون التيار الكهربائي موجود ويقوم بعملية الشحن. بطارية 7 أمبير، عندما تمتلئ يطفي ذلك الليد، يطفي الضوء. لدينا جيجسيوني خضراء مؤلفة من 16 مدخل. سنبدأ من اليسار وحتى اليمين. نجد من اليسار مكتوب بطاري زائد، وهذا يعني أنه في هذا المدخل نوصل القطب الموجب للبطارية مع هذا المدخل. بينما المدخل الثاني أدابتر زائد. في هذا المدخل نوصل أدابتر خارجي كهذا الأدابتر مثلا، كهذا الأدابتر. هذا عبارة عن 5 أمبير تقريبا، 15 فولت. أيوة. هذا القطب الموجب يوصل بالمدخل الثاني. القطب السالب يوصل مع الكومون. البطارية أيضا القطب السالب يوصل مع الكومون. الكومون مقصود فيه القطب السالب المشترك لجميع المكونات التي توصل مع جهاز الإنذار، كالصافرة الخارجية لها سالب كومون يوصل هنا، ولوحة مفاتيح لها كومون توصل هنا، و ريموت كنترول مثلا له كومون أيضا يوصل هنا، وحساس حريق مثلا له كومون يوصل هنا. بالتالي الكومون مقصود فيها أن القطب السالب لجميع المكونات المشتركة تشترك جميعا بنقطة مشتركة واحدة. ممكن يكون الأدابتر 2 أمبير، ممكن يكون 1.2 أمبير. طبعا نختار الأدابتر المناسب بحسب عدد الحساسات التي سنوصلها. مثلا إذا أوصلنا حساس حركة واحد يكفي 1.2 أمبير. حساس حركة واحد يكفي 1.2 أمبير. عندما نزيد الحساسات سنرفع قيمة الأمبير للأدابتر. عندما تكون كمية حساسات كبيرة سنضطر أن نضع 4 أمبير أو 5 أمبير. هذا المدخل الأدابتر، مدخل الأدابتر كومون مدخل مشترك، فاير مدخل موجب للحساس الحريق، سايرن الصفرة الخارجية أو الداخلية، يوضع القطب الموجب هنا. الداخلية
أو الخارجية. مثلا الداخلية هذا القطب الموجب، هذا القطب الموجب، ذاك القطب الموجب، وذاك القطب السالب. القطب السالب يوصل مع الكومون، والقطب الموجب يوصل مع المدخل ذاك المدخل. أو لدينا صافرة خارجية الصافرة الخارجية يوصل القطب الذي يقدح مع هنا. هناك بعض صافرات خارجية تبرمج القدح قطب موجب أو قطب سالب. في نظامنا القدح يتم بالقطب الموجب، لذلك وضع هنا على هذا المدخل سيريان زائد. هنا 12 فولت في هذا المدخل. سنغذي كافة المكونات التي لها قيمة 12 فولت، مثل الصافرة الخارجية تحتاج إلى 12 فولت، الصافرة الداخلية تحتاج إلى 12 فولت، حساس حركة يحتاج إلى 12 فولت، الريموت كنترول يحتاج إلى 12 فولت، اللوحة التي لها شاشة LCD تحتاج إلى 12 فولت، اللوحة التي ليس لها شاشة LCD تحتاج أيضا إلى 12 فولت. مثلا رسالة صوتية كي تخبر البوليس أو تخبر الإطفاء بوجود سرقة أو حريق تحتاج إلى 12 فولت أيضا. بعدها لدينا مدخل بزر سالب، ويقصد ببزر سالب هو البيب، هذا الصوت الذي يصدر البيب يحتاج إلى توصيل. سننظر الآن إلى لوحة المفاتيح. يمكن ما هي واضحة الآن الصورة. س... سنستخدم لوحة مفاتيح واضحة أكثر. هذه لوحة مفاتيح تستخدم بالشفرة، لذلك ما يموصل الجيكسون الخضراء ما يموصل هنا. هو مجرد للتوضيح عن الكتابة المكتوبة، لكن هذه تستخدم للشفرة، للدخول بالشفرة.
لذلك غير موصلة الجنكسيونية، لكن بنظام الإنذار تكون الجنكسيونية هذه موصلة. كما نجد موضوع بشكل غامق، ما هي مشكلة. هذه البزر لتوصيل لوحة مفاتيح ليس بدون شاشة LCD. هذه يعني LCD هذه لتوصيل كيبادة أو لوحة مفاتيح لها شاشة LCD كهذه. كما نرى LCD نلاحظ LCD وآرم وناقص 12 فولت زائد 12 فولت، 4 مداخل. المدخل مثلا لوحة مفاتيح مدخل زائد 12 فولت يوصل مع زائد 12 فولت هنا، سالب 12 فولت يوصل مع الكومن هنا. LCD وآرم يوصل مع LCD وآرم هنا. يبقى لدينا 5 زونات هنا، 5 زون. هذا النظام 5 زون. طبعا يوجد نظام آخر لدينا 10 زون، لكن النظام هذا 5 زون. الزون المنطقة التي توصل إليها الحساسات الحركة والمغناطيسية. لدينا 5 زون، والزون الذي لا نستخدمه يفضل تأريضه وضعه مع الكومون. مثلا في نظامنا هنا وضعنا زون 1، وضعنا حساس حركة، حساس مغناطيسي زون 1. مثلا زون 2 وضعنا حساس حركة. زون 3 وضعنا مثلا زون 3 وضعنا صافرة الإنذار تمبر لصافرة الإنذار عندما يحاول أحد أن يفك البرغي ويفتح صافرة الإنذار فإنها تصرخ فورا. ممكن زون 4 نضع مثلا كباسة خطر، عندما نضغطها يصير إنذار فورا. وزون 5 ممكن نضع حساس حريق. طبعا في زونات تبرمج 24 ساعة، وفي زونات تبرمج عند يعني مو 24 ساعة. عندما يدخل الإنسان إلى مكتبه أو منزله يفك تسليح الزونات أو المناطق التي هي للسرقة فقط، مؤلف من 5 زونات. المدخلين الأخيرين هما لتوصيلهما مع خط الهاتف. ممكن نضع شريحة جوال، بجهاز خاص. هذا الجهاز بدلا من خط الهاتف كما نرى.
بعد أن نوصل كافة المكونات نضع جنكستيوني، طبعا كما نجد بهذا الجهاز. نلاحظ هنا أن الليد قد أطفي، يعني تم شحن البطارية، وبالتالي يطفي الليد عندما تمتلئ البطارية. نلاحظ أنه نقطة مشتركة، هذا الكومن يوصل كافة المكونات إلى نقطة مشتركة واحدة، وبعدها نأخذ شريطين إلى الكومن لأنه لا يمكن لكافة الشرائط الموصولة مع بعضها البعض، لا يمكن أن نضعها في هذا المدخل الكومن. لذلك عموما نأخذ الكومن بنقطة خارجية، بنقطة خارجية، ومن هذه النقطة الخارجية نوصل شريطين، ليس شريط واحد وإنما شريطين، كي لا يحصل إنذار كاذب، لأن المقطع الشريط الصغير قد لا يستطيع أن يمرر كافة التيارات المطلوبة أن تمر في الكومن. لذلك نستخدم شريطين أو ثلاثة، يعني شريط تخين نوعا ما موصول مع النقطة المشتركة. الآن في هذا الفيديو قد تم شرح المكونات الرئيسية العامة لجهاز الإنذار. وقبل أن نغلق هذا الفيديو سنستعرض نوعا ما تسليح وفك تسليح بالكيبادة والريموت كنترول والتليفون والهاتف. مثلا بالهاتف وضعنا الرقم السري، مثلا ممكن نشغل صافة الإنذار للحظة. ممكن نفك تسليح النظام بالهاتف أو نسلحه بالهاتف. سنسلح، نلاحظ إننا سلحناه بالهاتف. ممكن لوحة مفاتيح خارجية نفك تسليح النظام ونسلحه. نحط الرقم السري، مثلا الرقم السري لهذه اللوحة 147، فك تسليحه. ممكن بالريموت كنترول مثلا نسلحه بالريموت كنترول، وممكن فك تسليحه بالريموت كنترول. في الفيديوهات الأخرى إن شاء الله سنستعرض بشكل تفصيلي وصل لوحة المفاتيح والريموت كنترول وحساسات الحركة ومكونات أخرى، وسنستعرض بفيديوهات أخرى طريقة برمجة هذا النظام. والسلام عليكم، وموعدنا فيديو جديد إن شاء الله.